السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا وياكم في شرح جديد. شرحنا لهذا اليوم عن تطبيق بلي، وراح اشرح الطريقة الصحيحة للطلب الطعام من تطبيق بلي بخطوات سهلة وبسيطة وبدون تعقيد. لكن قبل ما ابدأ بالفيديو اتمنى منك الاشتراك بالقناة اولا، تفعيل زر الجرس ثانيا حتى يصلك كل ما هو جديد، وكذلك الضغط على زر اللايك للفيديو كدعم منك. اللي تلاحظون هنا موجود قسم الطعام وبعدة خصومات، مثل ما تلاحظون مكتوب تصل الى 50%، أي تطلب الوجبة أو الطعام بنصف سعرها الحقيقي. تضغط على هذا القسم مثل ما تلاحظون راح تظهر لك حسب الموقع اللي انت بيه المطاعم اللي موجودة عندك بهذا الشكل. تدخل للمطعم اللي انت تريده. راح ادخل على مطعم لا على التعيين بهذا الشكل واضيف الوجبات فقط للتوضيح لا اكثر. بعدها اضافة بهذا الشكل مثل ما جاي تلاحظون وياي. من بعدها اروح الى عرض السلة حتى تعرف شنو طلبت وش قد صار المبلغ وهل عنده خصومات، وعلى الاغلب على اول طلب يكون عندك اكو هواي خصومات. اختار هنا الدفع يا اما نقد او بالبطاقة اذا كنت ضايف البطاقة، او تختارها وبعدين تضيف البطاقة. مثل ما تلاحظون هنا تطلع لك كل تفاصيل الطلب وكذلك الاسعار والخصومات وغيرها من التفاصيل. تضغط على ارسال الطلب، وبعدها راح يتم تفعيل او طلب الطلب هذا، وبعدها راح يوصلك الطلب بكل سهولة وسلاسة.